عسلامتكم وإنكم إن شاء الله راكم بخير وسعادة وهنا. ربي يفرحكم ويرزقكم. الناس الكل اللي قاعدين تتفرجوا في الفيديو، فضلا وليس أمرا اشتركوا في القناة، فعلوا جرس باش يوصلكم الفيديو أول ما نهبطه، ما نضطرش إني نبارتاجيه في الفيسبوك باش تشوفوه. حسيلو كما تشوفوا بدت نهاري بالثلج اليوم الصبح، الدنيا ما شاء الله بيضة كلها بالثلج، بارد برد برد. وصلنا إليف للروضة وخرجت إلين لعبت شوي كي قلت خليها تتعود، صحيح مريضة الحق ما لقيتش حل أنا للمرض متاع الشتاء، يرتاحوا نهار ويرجعوا 3 أيام معناتها أعظم من قبل. الحمد لله على خير ربي. عملت لهم الحلول الكل، عملت ملبي صل مع العسل، عملت رب التمر، عملت العسل لوحده، شربتهم زيت الضرو، اديتهم للطبيب أكثر من 6 مرات، فما لقيتش حل للكحة والقريب. إن شاء الله يخرج الشتاء ويتنحى علينا المرض يا ربي. رجعت للدار خاطر باردة، البنية إيديها حمارت وبردت، نحيت لها حواليها وبدلنا حوالينا خاطر تبلينا بالثلج وكل شيء. وعملت قهوتي معاكم باش نقعد نشربها وباش نقعد نعمل لكم المونتاج متاع الفيديو. ما نعرفش est-ce que الفيديو باش يهبط لكم في نفس النهار والا باش نهبطه في نهار اخر، مش ني عارفه، على حسب الوقت. ان هنايا عملت قهوتي باش نحل المسلسل. الحق نتفرج على كل مش مسلسلات، هما ممكن مقاطع متاع فيديو 5 دقائق تبدا قصص هي متاع السوريين، حق يعجبوني على الاخر نتفرج عليهم. كي نبدا نقضي نحسهم يونسوني، ولكن نلقى واحد مثلا live متاع، بصراحة اكثر لايفات نحبهم لايفات متاع بنات بلادي، فهمتوا؟ ولا كيف live في توزر، فهمتوا؟ على فكرة اللي يسالوا فيا انتي منين، انا راني من توزر. توزر وين جت؟ هي من في تونس، في جنوب تونس، احنا حدود مع واد سوف. ليه محمد رسول الله، احنا يعني جنوب تونس انا نسكن معناتها. اما انا مقيمة في تركيا، عندي 2 صغيرات. لهنا حملت قهوتي وباش نتوكل على ربي للقضية. أكيد كل مرة نقد حوايجة، كل مرة نقد حوايجة لين نكمل قضيتي كل. كما تعرفوا عندي 2 صغيرات و2 صغيرين معناتها مازالوا مستحقين لهوة، مستحقين من وقتي برشا. هذاك علاش نخطف في القضية خطفان. الحق ما عنديش قضية كبيرة، mais هيك تحضيرات رمضان باش يبدا كل شيء منظم تسهل عليا. surtout كما قلت لكم اللي عندها صغار راهو ديما ماذا بيه كل شيء يبدا منظم محطوط في بلاصته باش تسهل عليه. لهنا غسلت الفشكت متاعي ونظمتهم بالطريقة هذه، pourtant نصهم تكسر لي مع الاسف. صورت لكم بعدك قلت ما نحط لكمش الفيديو، ما نحبش نحط لكم حتى حاجة سلبية هيك باش تتفرجوا على الفيديو ما تشوفوا كل حاجة الايجابية وتشجعوا انكم تقوموا تقضوا وتنظموا دنيتكم. كيمي انا زاد نتفرج على برشا فيديوهات، مثلا من القنوات اللي تعجبني قناة يوميات جريديه في تونس، جريديه تونسية ظهر لي قناة ايمان، وفما قناة واحدة أخرى تعجبني اسمها روتينة رحمة، وقناة أم غالي. أكثر قناة نحبها هي قناة أم غالي، تعجبني برشا المرة هذيك، ياسر نحسها منظمة، وياسر كفيديوهاتها يشجعوني اني نقوم نقضي. بصراحة 3 قنوات هذوما أقرب قنوات لقلبي. pourtant معناتها مش كل قنوات نقولوا احنا عندها 100,000 ومليون وكل شيء، أما ياسر نحس قنواتهم هكا قريبين ليا، يمكن خاطر كيف ما هم وما نعرفش حاسيلو. انا يعجبوني هذوما، ادخلوا جا شوفوهم، بالحق تستفادوا منهم برشا. حاسيلو قاعدة نحط في الفحات، واللي يفضل نحط فيه في صحن، تو تشوفوه الصحن هذاك باش نعمل البهارات نتاع تتبيله الجوانح والحوت حشاكم. ان هنا حطيت التابل، الحكيك الناقصة كل باش نكمل نعبيها، خاطر عندي partie اخرى باش ننظمها تو نشاركها معاكم. ولهنايا باش نحط الفلفل المهروش. الحق الفلفل المرحي ما نستعملش فيه ياسر، ما عنديش déjà فالي. اكثر شيء نستعمل في الفلفل المهروش هذا راهو بنين، ما نحكي لكمش كل باش نرجع نعبيهم، غير قلت نعبيهم الحكاك الصغيرين اللي فرغولي باش نغسلهم، وباش نحط فيهم الثوم بودر، البصل بودر، حاجات كيكا، فهمتوا؟ الحكيك هذوما شفتهم هاني. وشاركتهم معاكم. هذوما باش ننظمهم ونرجعهم البلاصة. عندي بلاصة كيكا حاطه فيها الحاجات اللي عندي منها بزايد، مثلا كيما مقرونة، الكسكسي، الزعيفره، الفلفل الكحل، الزعتر، الحاجات اللي عندي منها بزايد. والحاجة اللي تفرغ نشريها فيسع باش هكا كي يجي مثلا رمضان ما نضطرش نمشي نقضي قضية رمضان بك الحسبة، ولا مثلا نبدا عندي مثلا وفالعدس نجيب حكه العدس نغسلها ونعاود نشري كيلو عدس نحطه فيها، وفرت اللوبيا نفس الشيء، وهكا نلقى عندي كل شيء. حصيلو حطيت ان هنا 3 مغارف كمون، 3 مغارف فلفل اكحل، 3 مغارف فلفل احمر، وشوي زعتر. ومازلت باش نكمل هالتتبيله هذه ونشاركها معاكم. هذه نستعمل فيها للحوت ونستعمل فيها لا اله الا الله للدجاج، معناتها مع اضافات اخرى. مثلا الدجاج نضيف ياغورت وشوي كليل، للحوت نضيف شوي صوص احمر ونضيف شوي وش اسمه، تو نهار نشاركها معاكم الطريقة. احنا خلطت فلفل اكحل، لا مش فلفل اكحل، كمون اكحل. احنا كمون اكحل هو حبه البركة، كمون اسود وشوي جلجلين باش كي نعمل معجنات juste كي يبدا مخلط حاضر الرشه رشين. ولهنايا باش نحط الزعتر، الزعتر نتاعهم عندهم زوز انواع، هذايا مختلف على الاخر، اما بنين ما نحكي لكمش. كيما قلت لكم اللي قاعد طايح من الحكة راني قاعدة نحط فيه في الصحن، معناتها مشني قاعدة نكب فيه. وان شاء الله باش نخرج نشارك معكم هكا حاجات، ان شاء الله شريت حاجات نشاركها معكم الفيديو الجاي. كان عندكم حاجات تحبوا تشوفوها ولا عندكم افكار متاع فيديوهات اكتبوا لي تحت الفيديو باش نشارك معكم. حاسيلو ان هنايا حطيت الزعتر هذاك وباش نخلطه، باش نحط bien sûr معاه الملح. راني كل مرة نفرغ حاجة نحط منها شوي باش ما ننساهاش. كما قلت لكم هذوما الحكيك صغيرين صغيرين برشا بصراحة، كما قاعدين تشوفوا. باش نحط فيهم ثوم بودر، بصل بودر، بهارات البيتزا، فما يبيعوا فيها هنا حاضره، فقلت ان نحطها فك الحكيك الصغيرين هذاكم، خاطر déjà هما ال quantité تجي صغيرة. انتم ان شاء الله بديتوا تحضروا في تحضيرات رمضان. انايا شفتوا راني قاعدة juste ننظم مش ننظف، خاطر الحق ما عنديش كل الحاجات ديما نضرب ايدي على الحاجة ما تمسخش برشا، اما قاعدة ننظم باش كي اي حاجة تسهل عليا، خاطر الانسان يبدا صايم وتاعب مع صغار مع الهرج. هنا حطيت الملح كيما قاعدين تشوفوا، وباش نحط في الفيشكه، والباقي باش نحطه في حكه كريك كيما الحكوك هذوكم اللي شفتوهم. هنا نظفت البليصه نتاعي كيما قاعدين تشوفوها، تمسخت ساعات كل الواحد يجبد بالزربه ويرجع وكل شيء، وباش ننشفها. هذاكم اللي حط نظمتهم المرة اللي فاتت، اللي يحبوا يشوفوا الفيديو اللي فات. كل مرة هيك عامله معكم كل باش نشجع، انا نقول لكم لا قلت لهم باش ننظف ال partie ذي، لازم ننظف ال partie ذي. نشفتهم بعد من اللنجات هذه تعقموا، باش نشفهم بمنشفه، وباش نحط الفشكات نتاعي. هما كانوا الفشكات يزوني للرف كامل، خاطر كنت حاسبه حسابي mais كي تكسروا منهم قلنا هيا دفعت البيله، حطيتهم فوق بعضهم. بعد كده قلت لا خلينا نحيهم نحطهم، لا اله الا الله محمد رسول الله، نحطهم متساويين خير، وكل واحد هنا يعمل اللي يريحه. شفت زاده في عزيزه المرة اللي فاتت عندي الكتالوج نتاعها على الانستغرام، شفت زاده جايبين فشكيت محلاهم ب6000، ظهر لي صغيرين كي يشبهوا الكلاظومه، غير غطاهم gris لونه بلاستيك الغطاء، وهم بولار. حتى ماما قلت لها اشري منهم حطي فيهم، ليه محمد رسول الله، حطي فيهم فحاتك وكل شيء. اللي هنا كما قاعدين تشوفوا باش نحطهم فوق بعضهم. بعد كده قلت خلينا نحيهم. حسيلو انا شفتوا ليش ما نحبش الفيديوهات الطويلة، خاطر ما نعرفش واش نحكي لكم فيها. هاني قاعدة هكاك نحكي معاكم مش نعرف حتى واش نحكي في بالكم. حاجة اخرى ما نرجعش نعمل contrôle للفيديو لعلاش قلت حاجة غلطه، لا لا juste نهبطه وننساه الفيديو، عرفتوا؟ ما عادش ندخل نقرا الكومنتارات. ما نحبش حتى كنوع مثلا كي نسجل صوتي ولا نبعث vocal، ما نحبش نعاود نسمعه ال vocal هذاك. هنا نظمتها بالطريقة هذيك. الفشكيت هذوكم هاني قلت لكم عنحيه، وعندي البلاصة هذه اللي نحط فيها نظفتها. كنت ماشي في بالي تليفون قاعد يصور، ظهر مش يصور، خرجت كل شيء حكيتها مليح ونظفتها باش نرجع فيها الفشكيت نتاعي اللي عندي فيهم الحاجات الزايدة، نقولوا احنا الكريمة من تونس، التن، الزعيف، الفلفل المهروش، نعناع، حصيلو الحاجات اللي نعمل بها حاجات حلوة، الحاجات اللي ما نستحقهاش ديما، فهمتوا؟ حاجات اللي نستحقها ديما حطيتها تحت ايديا، فهمتوا؟ بحذايا في بحذا الغاز. ونظمتها بالطريقة هذه. مثلا زيت نباتي ما نستعملش برشا، ديما نستعمل زيت زيتونه. من بعد خرجت مشيت للحانوت وحبيت نوريكم حاجات في ال promotion. الحانوت هذا اسمه ظهر لي روزمان، هو الماني، معناتها الناس اللي تسكن في المانيا تستفادوا منه برشا. فكل مرة نصور لكم منه partie. حبيت نوريكم الكريم هذه نستعمل فيها في الليل لليدين، راهي روعه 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 قد ما نحكي لكم روعه، وريحتها سمحه. هي كريم على اساس نتاع ليل، تجي نتاع ليل ونهار، فهمتوا. وحبيت نشارك معكم الشامبو اللي يصلح لي شعري، خاطر اللي يعرفوني نحل في اللايفات في فيسبوك يعرفوا ان عندي تساقط في الشعر. ف شامبو هذا راهو روعه، اما انا نستعمل في اللون اللي بحذاه، اما مغلطه هزت هذا، فهمتوا، ما حبيتش نعاود نطبس مرة اخرى. انا اللي بحذاه هذا كان نستعمل فيه، تنصوره لكم فيه بلاكه حمراء وخضراء، تنصوره لكم نهار واحدة. حبيت نشارك معكم زاده الكريم هذه، شو اسمه body lotion نتاع بدن، فيها تعمل فيها كي ال paillettes ولا كيفاش تهبل زاده. برشا ناس سالوني باش تنظفي في البولاره نتاعك بالفشفشه هذه، 6900 حقها. وهذه ال four، ان شاء الله الفيديو الجاي نحل ال four كله ونشارك معكم تنظيفه، ونشارك معكم زاده شوي مشتريات اللي شريتهم المرة دي. ما شريتش معون، شريت شوي cosmétique. لقيتها الحق صوبه مناسب. هذا ينظف الغاز، لافابو، اي حاجة روعه روعه، كيما قوامه كيما الكريم ولا كيفاش، ولا عاش حسيتون شيطان. نوريه لكم من داخل، وحبيت نوري لكم هذا، اكد لكم عليه، راهم تاع ال four وهذا نتاع الغاز، خاطر اكثر حاجتين نتاع البلار، اكثر حاجتين نسال عليها في ال privé وما نجاوبش الحق، خاطر ساعات ما نكتبش كومنتات. حبيت نقول لكم على produit هذا اللي عندهم صغيرات ولا اللي تستحقوا، انا شري منهم الكل وحطيتهم. مرة بنتي كبت لي دبوزه زيت في الصاله، نحاولي لي هذايا، ثم نتاع ستيلو، فم نتاع العرق، نتاع الصديد، نتاع ال fraise، السناري، التاي، حصيلو هذا نتاع ستيلوات. هذا اكتشاف معناتها تحطوه في الدار، كانت مسخت لكم حاجة. عجبتني ستيلو هذه، تبني مسافرة، اللي عنده صغار يعرف معناتها كي يسافر مع الصغار كي يتمسخ حالته تولي حاله، هانكي تمسحي بها البلايصه تتنح. وهذايا للبقع روعه، هذايا ساعات نشريه ونخلطه مع l'Omo العادي متاعي. وهذوما الشمعات عاملينهم موقرب عيد الحب، ان شاء الله ايامكم كلها حب وسعادة وهناء وعفو. حصيل وحاطين شمعتين هاكم تشوفوا، الناس تعرف تخدم، مغليين في صومهم، حاطين لهم باكو تي الحصيلو. ما تنسوش كان عجبكم الفيديو اعملوا ليل محمد رسول الله.